السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. فالفيديو ان شاء الله هو الجزء الثاني من درس اتصال في نقطة لا كونتينيتي اون ان بوين. لذلك اذا كنتي اول مرة تشوف المحتوى ديالنا ما تبخلش لينا بالاشتراك والاعجاب ليصلك الجديد. نبداو على بركة الله. الخاصية ديال الاتصال خاصية بسيطة جدا. شنو تقول لنا الخاصية؟ انك خصك تحسب الصورة وخصك تحسب الليميت وخصو يكونوا متساويين. الصورة تساوي الليميت، اذا شنو كنستنتجوا انها متصلة في النقطة. ولكن اذا كانت الصوره تخالف الليميت اذا غير متصله في النقطه. باش نزيد نضبطوا هذه الخاصيه افضل واكثر ناخذوا مجموعه من الامثله. اكزرسيس اتشيدي لا كونتينيتي اون ان بوين. ادرس الاتصال في النقطه اكس 0. اذا خصك تدرس الاتصال في الاكس 0 في الحاله الاولانيه وكذلك الحاله الثانيه. غنبداو بالمثال الاولاني. عاطينا هنايا اف ديال 2 تساوي 5. اذا عاطيني الصوره مزيان، وعاطينا هنا اف ديال اكس تساوي اكس اس 3 ناقص 2 اكس اس 2 زائد اكس ناقص 2، وفي المقام عندي اكس ناقص 2. اذا شنو الدور ديالي انايا؟ خصني نبينها واش متصله في النقطه اكس 0 شحال تساوي 2. اول حاجه عاطيني المعلومه الاولانيه. شنو عاطيني الصوره. اذا شنو خصني نحسب؟ خصني نحسب الليميت. غنجيو لهنايا نحسبوا الليميت. اذا شنو غيولي عندي هنايا؟ غيولي عندي الليميت اكس يؤول الى 2 اكس ناقص 2 اكس اس 3 ناقص 2 اكس اس 2 زائد اكس ناقص 2. نوع اش عندنا الاخوه هنايا؟ فونكسيون راسيونال، داله جذريه. ملي تكون عندي داله جذريه البسط او المقام شنو كندير الاخوان؟ التعويض. فيما لقيت اكس باش نعوضو ب 2. اذا شنو غيولي عندي؟ غيولي عندي 2 ناقص 2 2 اس 3 هو 8 ناقص 2 في 2 اس 2 هو 4 زائد 2 ناقص 2. 8 2 في 4 هو 8، اذا 8 ناقص 8 هو 0. 2 ناقص 2 اذا 0. اذا في البسط شنو عندي الاخوان؟ عندي 0. 2 ناقص 2 0. ملي يخرج لي 0 على 0 الاخوان عباره عن اش؟ عباره عن شكل غير محدد، فورم انديتيرميني. ملي كيخرج لي شكل غير محدد كنفكر بواحد الطريقه اخرى باش نحيد الشكل غير محدد. شنو هي الطريقه اللي غنستعمل الاخ؟ تبع معايا. دابا انت هنايا جيتي عوضتي باش عوضتي ب 2 عوضتي بهذا العدد، شحال خرج لك هنايا؟ خرج لك 0 على 0. هنا الاخوان معادله ان درجه، معادله من الدرجه الاولى مزيان ما كناديهاش. المعادله ان درجه هذه معادله من الدرجه الثالثه. ملي تكون عندي معادله من الدرجه الثالثه باش كنخدم معادله من الدرجه الثالثه الاخوان كنخدم بالقسمه الاقليديه. اذا هذه المعادله من الدرجه الثالثه شنو غندير ليها؟ غندير لها القسمه الاقليديه. اذا نجيو هنايا ونديروا لها القسمه الاقليديه. شنو عندي هنايا؟ عندي اكس اس 3 ناقص 2 اكس اس 2 زائد اكس ناقص 2. لما نقسموها الاخوان غنقسموها دائما كنقسموها على اكس ناقص داك العدد اللي عوضتي به وخرج لك صفر. شكون هذا العدد اللي عوضت به وخرج لي صفر؟ انا هنايا عوضتي ب 2، عوضتي هنا البسط ب 2 واش خرج لك الجواب هو صفر. اذا كنديروا اكس ناقص هذا العدد. اذا اكس ناقص هاش؟ ناقص 2. مزيان. كنجيو لهنايا كنقولوا شنو هذا العدد اللي غنضربو انا في اكس باش يعطيني اكس اس 3. شنو هذا العدد اللي غنضربو انا في اكس باش يعطيني اكس اس 3؟ شنو هو اكس اس 2. اكس اس 2 في اكس شنو كيعطيني اكس اس 3. ولكن ملي كنجي لهنايا كندير المقابل ديالو غنديرو ناقص اكس اس 3. كنوصلوا هذه المرحله كنديروا المقابل. اكس اس 2 في ناقص 2 شحال هي ناقص اكس اس 2. ولكن ملي كنوصلوا هذه المرحله قلنا شنو كنديروا المقابل ديالو. شنو غنديروا زائد اكس اس 2 زائد 2 اكس اس 2. عددان متقابلان الجواب صفر، عددان متقابلان الجواب هو صفر. اذا شنو بقى لي هنايا؟ اكس ناقص 2. كنجيو لهنايا كذلك شنو هذا العدد اللي غنضربو انا في اكس باش يعطيني اكس؟ شكون هو واحد. واحد في اكس هو اكس. ولكن كنوصلوا هذه المرحله كنديروا المقابل نديروا ناقص اكس. واحد في ناقص 2 هو ناقص 2. ولكن ملي كنوصلوا هذه المرحله كنديروا المقابل هو زائد 2. عددان متقابلان الجواب هو صفر. اذا هاد اكس اس 3 ناقص 2 اكس اس 2 زائد اكس ناقص 2 شنو هي؟
هذه الاخوان كامله شنو هي؟ ما هي الا هذا في هذا. اذا هو اكس ناقص 2 عامل لاكس اس 2 زائد 1. واضح؟ اذا نجي هنايا نحطها هنا جانبا، ولا نكملوا النهايه هنايا، لاحظ معايا، غنجيو غنديروا ليميت اكس يؤول الى 2. هنا كان عندي البسطه هذه، شنو غنجي غنعوضها باش غنعوضها بهذه، نعوضها باكس ناقص 2 عامل لاكس اس 2 زائد 1. شنو عندي الاخوان انا في المقام؟ عندي اكس ناقص 2. اذا غنجي هنايا في المقام غنعوض باش غنعوض باكس ناقص 2. شنو الهدف الاخوان من القسم الاقليدي؟ الهدف من القسم الاقليدي هو ندير الاختزال الاخوان باش تحيد لي انا شكل غير محدد. لاحظوا واش عندك الاختزال ولا ما عندكش الاختزال، غتمشي هذه مع هذه. اذا شنو غيبقى عندي هنايا؟ غيولي عندي الليميت اكس يؤول الى 2 تاع اكس اس 2 زائد 1. من بعد هنايا غنجيو نعوضو، غيولي عندي 2 اس 2 هو 4 زائد 1 شحال هي 5. اذا حسبت انايا الليميت اكس يؤول الى 2 شحال عطاني 5. غنرجعوا للتمرين، لاحظ معايا هنا في التمرين. هنا الاخوان لاحظ معايا، عطنا الصوره ديال 2 شحال كتساوي 5، وعندنا الليميت اكس يؤول الى 2 شحال كيساوي 5. اذا شنو كنستنتجو هنا؟ اذا نكتبوا دونك كونتيني سور اكس 0 شحال تساوي 2. نتمنى انها تكون مفهومه. غنخدموا هذا المثال الثاني باش نزيدوا نضبطوا هذه الخاصيه مزيان. لاحظ معايا هنايا، عطيني الصوره ديال صفر شحال كتساوي 0. اذا عطيني الصوره شنو خصني نحسب؟ انا خصني نحسب الليميت. اذا غنجي هنايا غندير الليميت اكس يؤول الى 0 جوج طونجونت اكس الغاسين اكس ناقص اكس. اول مرحله كنبداو بها شنو هي التعويض. فيما لقيت اكس باش نعوضوها بصفر. اذا شنو غيولي عندي هنايا؟ غيولي عندي جوج طونجون ديال 0. هنايا جذر 0 ناقص 0. اذا طونجون ديال 0 شحال كيساوي 0. اذا الفوق عندي 0. جذر 0 ناقص جذر 0 هو 0. 0 على 0 عباره عن شكل غير محدد، فورم انديتيرميني. ملي كيخرج لي شكل غير محدد، اذا شنو كندير؟ كنفكر بواحد الطريقه اخرى باش نحيد الشكل غير محدد. مزيان، نرجعوا لهنايا. لاحظ معايا هنايا شنو عندي هنايا الغاسين ناقص اكس. درنا في الدرس ديال النهايات ملي كيكون عندي الليميت اكس يؤول الى عدد، الغاسين ناقص واحد الحاجه او زائد واحد الحاجه، فاش كنفكر في المرافق. اذا انا هنا الفوق، اذا هنايا لتحت فشنو غندير المرافق. اذا يولي عندي هنايا ليميت اكس يؤول الى 0 جوج طونجونت اكس. شنو المرافق ديالها؟ اول حاجه كنكتبها هي نفسها جذر اكس ناقص اكس. ثاني حاجه شنو المرافق ديالها؟ هي هو نفسه، غير هاد الاشاره الوسطانيه كنبدلها، هو جذر اكس زائد اكس. ولكن باش نحافظ على التكافؤ، اذا زدت شي حاجه في المقام شنو خصني نزيد؟ خصني نزيدها في البسط. اذا غنزيد هنايا جذر اكس زائد اكس. مزيان. هنا يا اخوان كاين عندي متطابقه عامه، هذا هو ا ناقص ب عامل ل ا زائد ب. ا ناقص ب عامل ل ا زائد ب شنو كيساوي؟ يساوي ا اس 2 ناقص ب اس 2. اذا غنجي هنايا غندير ليميت اكس يؤول الى 0. اذا عندي جوج طونجونت اكس عاملاش جذر اكس زائد اكس. اذا ا اس 2 هو الاول اس 2، غندير جذر اكس اس 2 ناقص ثاني اس 2. غتلاحظ معايا الاس والجذر غيمشيو مع بعضياتهم. اذا شنو غيولي عندي هنايا؟ عندي الليميت اكس يؤول الى 0 جوج طونجونت اكس عامل لجذر اكس زائد اكس. هنايا يبقى عندي اكس ناقص اكس اس 2. ولكن هنا خصك تكون عارف واحد الخاصيه مهمه جدا كذلك باش نخدموا هذه النهايه. خصك تكون عارف ان ليميت اكس يؤول الى 0
طونجون ديال اكس على اكس شحال كيساوي الاخوان؟ طونجون اكس على اكس في حاله الا كان اكس يؤول الى صفر يساوي واحد. عقل لي على هذه الخاصيه، طونجون ديال اكس على اكس يساوي واحد. انا الاخوان عندي طونجون اكس، اذا في المقام شنو خصو يكون؟ خصو يكون اكس. اذا غنجي لهنايا ليميت اكس يؤول الى صفر جوج طونجونت اكس عامل لجذر اكس زائد اكس. هنا الاخوان القاسم المشترك بين الجوج شنو هو اكس. هنا عندي اكس وهنا عندي اكس. انا شنو غنجي ندير؟ غنعمل بالمقام في اكس. الا عملت باكس هاد الاطراف بجوجهم غنقسمهم على اكس، اذا غيولي عندي هنا اكس على اكس هو واحد ناقص اكس اس 2 تقسيم اكس هو اكس. مزيان، لاحظ معايا هنا كونت الخاصيه ولا كونتهاش؟ كاينه. فين هي؟ ها هي طونجونت اكس على اكس. اذا شنو غنجي ندير انا؟ غنكتبها بوحديتها. غنجي لهنايا غنكتبها بوحديتها، نجيو لهنايا نديرو ليميت اكس يؤول الى صفر طونجونت اكس على اكس. انا خديت غير هذه بوحديتها. شنو بقى لي هنا الفوق؟ بقى لي جوج عاملاش جذر اكس زائد اكس، وفي المقام الا خديت هنا اكس شنو بقى لي؟ بقى لي واحد ناقص اكس. دابا غنديرو التعويض. فيما لقيت اكس باش نعوضو بالصفر. طونجونت اكس على اكس حسب الخاصيه شحال كيساوي؟ يساوي واحد مضروب جوج صفر زائد صفر هو صفر واحد ناقص صفر. مزيان، هنايا واحد مضروبه جوج في صفر صفر على واحد. صفر على اي عدد، صفر تقسيم اي عدد يساوي الصفر. صفر في واحد شحال الجواب هنايا؟ اذا هو الصفر. اذا الليميت اكس يؤول الى صفر تا اف لي اكس خرجت لي الصفر. مزيان، والصوره شحال كتساوي الاخوان؟ الصوره قلنا دابا عاد ان الصوره ديال صفر كذلك كتساوي الصفر. الصوره واش تساوي الليميت ولا كاينه متساويين؟ اذا شنو كنستنتجو هنا؟ كنستنتجو اذا كون دونك ولا الوغ continue sur x0. اخوان شحال كيساوي x0؟ هو صفر. كنتمنى ان هادشي يكون مفهوم. لذلك الى حسيت براسك انك استفدتي ما تبخلش ليا بالاشتراك والاعجاب. تلقاو فيديو جديد